تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم. واجعل عبادتنا خالصة لوجهك الكريم. واجعل عبادتنا خالصة لوجهك الكريم. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ بلادنا. اللهم احفظ بلادنا. اللهم احفظ بلادنا وجنبها المخاطر يا أرحم الراحمين. اللهم كن لنا ولمصر حافظا من مكر كل ماكر وظلم كل ظالم وحسد كل حاسد وحاقد وعداوة كل عدو وعداوة كل عدو. اللهم اجعل مصر بلدا آمنا مطمئنة سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل مصر آمنة مطمئنة سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظ شعبها واحفظ جيشها واحفظ جيشها. اللهم أمنا في أوطاننا. اللهم أمنا في أوطاننا. اللهم من أراد مصر بسوء يا ربنا فانتقم منه. اللهم من أرادنا ومصر والإسلام والمسلمين بشر أو سوء فاقتله بسيف انتقامك القاتل. وارمه رمية تصيب منه المقاتل. اللهم إنا نسألك أن تتقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا ونسألك العلا من